سلام غزالات، ça va؟ لاباس عليكم؟ اموركم على خير؟ صحيحتكم؟ وليداتكم؟ ما عز عليكم؟ كلشي هو هذاك، الحمد لله. فيديو جديدة ان شاء الله. هاد la vidéo غندير معكم تقسيم الميزانية ديالي ديال 1400 درهم في الشهر، غير بدلتها على حساب باش نبداو ان شاء الله بحول الله الكرتونه ديال رمضان. فضروري البنات التقسيم ديال الميزانية مرة مرة كنبدلوه، هكا كنهرسوا الروتين، حيت حنا معروفين اننا الملل كيقتلنا ونفس التقسيم ديال الميزانية كنبقاو غاديين عليه كيطلع لينا في راسنا، فكنبغيو نبدلو. فانا مرة مرة كنبدل التقسيم، وفيما كنبدلو راني كن partager معكم. بالنسبة اللي تشوف القناة لاول مرة، معك دنيا. الى عجبك المحتوى وعجبتك القناة كنقول لك اختي مرحبا بك معنا. البنات القدامات الله يكبر بكم، شكرا لكم بزاف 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 وبوسه كبيرة لكم. كنتمنى اختي كما كيقولوا الله يدومها محبة بيناتنا. شوفوا، انا راه كنبدا نصور ويديا ما كيريحوش، هذا كيجيني المسيح، هذا كيجيني نبدا ما عرفتش شنو الغبره، نشمو الغبرة قتلتني انا الغبره. ايوا اختي هذا ما كان، كنكون نهضر في شي كنولي في شي، ماشي مشكل. كما قلت لكم هاد la vidéo غادي ن partager معكم التقسيم ديال الميزانيه. كنتمنى اللي عند الميزانية في حالي في حالها هاد التقسيم هذا ينفعها، واللي بغات شي تقسيم نقسموا لها ان شاء الله على حسب داكشي اللي كنعرف. كما ديما كنقول لكم، انا ما واحد الانسانة ماشي اختصاصيه في الاقتصاد ولا اختصاصيه في التقسيم ولا اختصاصيه في النصائح ولا في بزاف د الحوايج. انا داكشي اللي كنديرو في داري كن partager معكم بكل حب وبكل فرح، وكنتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم. حاجة واحدة اخرى، بالنسبة للبنات اللي كيصيفطوا ليا بزاف في التعاليق، ملي كنت partagيت معكم هذا الفيديو ديال الجولة في الكوزينة وكنت الخاميه كنت طالقاها على الحيط، بزاف كيقول لي: دنيا، عندك الخاميه لا تشعل فيها العافية مع الطياب. ملي كنبغي نطيب البنات كنجمعها وكندير لها واحد القراصه الفوق، وهي déjà ديك الخاميه عندها اليدين ديالها، كنجمعها وكنهزها الفوق. فشكرا لكم بزاف. الواحد اللي كيرد البال لهاد les détails هادو كينصحك بيهم، هذاك دليل على الحب ديالو ليك. فالحب البنات ما كيتباع ما كيتشرى، هذيك محبة من عند الله، ربي كينزلها في قلوب الناس. من جهتي انا وانا كذلك، والله حتى نتوما عزاز عليا، وما غنحتاجش نحلاف ولا نقول لكم راكم عزاز عليا ولا راه داك الشيء متبادل، وغتعرفوا غير من الاجابة في التعاليق. راني كنجاوبكم كاملين كلكم، كنخلي لكم قليبات كلكم، كنجاوبكم، يعني كنعطيو الصواب لبعضياتنا. ما يمكنش ليا نشوف واحد التعليق واخا يكون سلبي كنجاوب عليه، فما بالك التعليق اللي يكون زوين. ايوا اختي هادشي اللي كاين، غنبدا معكم ان شاء الله. ديما التقسيم ديال الميزانية كيخصنا كتاب، هذا يلاه خديتو البنات بحكم الكتاب الاخر اللي كان عندي ديال داك العام صافي اختي كان صافي تقطع تشروط، فخديت واحد اخر هو اللي غنبدا فيه ان شاء الله. هاد الكتاب غنبدا معكم فيه التقسيم ديال الميزانية باش يلاه تناسبنا رمضان ان شاء الله. Déjà قيدت اللائحة ديال التقديه ديال رمضان ان شاء الله، حتى هي غن partagerها معكم. غندير فيه جداول ديال الاكل ديالي اللي غادي نخدم بهم. المهم الا بغيتو ن partager معكم هاد الجداول الاكل قولوها ليا ون partager معكم، لانه شي حويجات بساط اللي فيهم. انا كنعيش معكم الواقع، كنعيش معكم حياتي اليومية كما هي. اختي ها انتم خديت ستيلو، ايوا المدرسة بدات، ملي انا ماشيش كتوبه. انا خديت ستيلوات وخديت كتاب وخديت هذا بزز خبيته على جهة، بزز بزز خبيته عليها، لصقت لي عليه، ولكن حتى هي شريت لها اللعيبات ديالها. ضروري البنات هاد ال marqueur غير باش كنصحح، باش كندير زعما العريضات اللي هنا كما غتشوفوا معايا. ستيلو راه ضروري خاصو يكون عندنا. ايوا هاد المنظم ديال الميزانية هذا البنات ضروري خاصو يكون عندنا، ضروري. كيساعدك بزاف في التنظيم بزاف د الحوايج، يعني ملي كنكونوا غاديين منظمين احسن بكثير من العشوائيه، احسن بكثير. الا ما كانش اختي بامكانك انك تاخدي هذا، حتى انايا راه ماشي كانت النبلوله كندير غير الاظرفه، خدي غير الاظرفه ومن بعد جمعي وخدي هاد، راه كاين دابا بزاف اللي كيتباعوا. ايوا هاد الفيلم كامل داير على هاد الصنيديقه هادي. هاد الصنيديقه حتى هي درت ليها واحد ال budget ديالها هنايا، ودرت ال budget ديال التقديه ديال كارطون رمضان. فغنبداو بسم الله البنات، نبدا معاكم. ما عرفتش واش كيبان لكم ولا لا. كيبان لكم؟ خاصني نقلب لكم الكاميرا ولا كيبان لكم؟ نهزها بحال هكا نشوف. غنقلب لكم الكاميرا البنات باش تشوف تقسيم ديال الميزانيه. انا كل مرة واشنو كندير. عارفين ان كانت عندي 1200 درهم في المصروف، يلا مؤخرا زدت 200 درهم فاش حيدت لبنتي الحليب، زدت 200 درهم حيت كندخل شحال من حاجة ليها هي. انا ال dessert البنات ما كانش عندي من الاساسيات، ولكن دابا ملي حيدت لبنتي الحليب ولا عندي من الاساسيات، يعني ضروري خاصني ندخل ليها ال dessert. يعني وانا واحد الانسانة اللي بسيطه، ما نكذبش عليكم، نقول لكم انا ضروري خاص يوميا يكون عندي ال dessert في الدار، ولا ضروري يوميا ياكلوا وليداتي ال dessert. ايه مفيد، فيه فيتامينات، فيه بزاف الحويجات اللي غيفيدوا وليداتنا، ولكن انا كنشوف على حسب هادشي اللي عندي، الميزانية اللي عندي هي اللي غنتماشى عليها، ما غنتعلقش فين نتفلق. كناخذ داكشي اللي قسم الله ديال ال dessert كياكلوه وليداتي صافي. انا ما عنديش ضروري انني نتقدى، خاص يدوز ليا سيمانه. ما يمكنش انا بنياتي غادي يبغيو غنقول لهم لا، كلوا غير القياس، راه خاصو يكمل ليا السيمانه. كنخليهم داكشي اللي قسم الله كنجيبو كياكلوه. يعني فاش كاينين شي حويجات ما كنقدروش حنا نتحكموا فيهم. علاش؟ حيت وليداتنا ما يقدرش واحد الحاجة كاينه في دارهم وغادي تقولي ليه لا عليها، اشنو يمشي ياخذها من عند الناس؟ فضروري خاصك تاخديها عليه. هنا ديما التقسيم ديال الميزانية كنبداو بالظرف ديال الهري كما شفتوا معايا البنات. ها نتوما هنا راني دايرة تقسيم ميزانية ديال الشهر 1400 درهم مناسبة لكارطون رمضان ان شاء الله 2026. الله يوصلنا لي ان شاء الله لا فاقدين ولا مفقودين. بالنسبة للعادي ديك المساجات راه نتوما عارفين اختي، راه من العنوان باين هاد la vidéo ديالاش بلا ما تدخلي. حنا غير واحد الانسانات، واحد ربات البيوت اللي بساط، الازواج ديالنا كيخدموا كيعطيونا واحد المصروف يعني شهري محدود، حنا خاصنا نتقاتلوا معاهم فيه. ما يمكنش ليا انا عارفه واحد ال salaire ديال راجلي وكيعطيني واحد القدر وخاصني حتى انا نتعاون معاه، نبدا نتعلق فين نتفلق. كما قلت لكم البنات، الظرف ديال الهري هو الاساسي في التوفير. يعني ضروري هاد الظرف ديال الهري هو اللي كنلعبوا عليه. باش ما نطولش معكم الهضرة وبان لي ان هنا ما كيبانش لكم، غادي ندور التليفون باش تشوفوا. المهم البنات، انا شديت التليفون في يديا باش يلا بحال هكايا ن partager معكم مزيان. كما قلت لكم، الظرف ديال الهري راه هو الاساسي وهو منين كيبدا التوفير. انا هادشي اللي كنقول لكم راني كنطبقه بالحرف الواحد. فالظرف ديال الهري اختي درت فيه 600 درهم. 600 درهم اللي درت فيه غنجيب المواد الاساسيه، مواد التنظيف والمواد الثانويه. وديما البنات هادشي كامل راه ما يمكنش غادي نجيبو كل داكشي اللي خاصني في الدار ب 600 درهم، راه ما يمكنش. اشنو كنديرو؟ ديما قاعده، شهر يكمل شهر. بحال هاد الشهر انا عندي الزيت ما غاديش نجيبو، عندي جافيل ما غاديش نجيبو، المواد الثانوية تقدر تكون شايطه ليا الموتزاريلا من الشهر اللي فات، يقدر يكون الشوكولا باقي عندي، يقدر يكون زيت العود باقي عندي، هنا يقدر الدقيق يكون باقي عندي. ديما شهر كيكمل شهر، ديما شهر حاجة كناخذ هذا الشهر، حاجة ما كناخذهاش داك الشهر. هذه هي القاعدة اللي انا غادا بها البنات. هذه بالنسبة للظرف ديال الهري، وكنحاول قد ما قديت نشيط منها شي حاجة ولو 5 دراهم، ولو 5 دراهم شيطتها البنات كنجيبها كنحطها في الصندوق ضروري. فهمتوني البنات؟ ولو 5 دراهم نجيبها نحطها في الصندوق. هذا بما يخص الظرف ديال الهري، انا درت فيه 600 درهم. بالنسبة للظرف ديال الخضر والفواكه، انا درت لهم التقسيم ديال كل 10 ايام. كل 10 ايام غنمشي نتقدى، غنحسب من 1 ل 10، من 10 ل 20، من 20 30. غنمشي غادي نتقدى، ما غنمشي نتقدى حتى غندير جدول الاكل باش كيتسهل عليا، كنمشي نجيب داك الشيء اللي غادي نخدم به في داك جدول الاكل. اما لا مشيت خرجت وتقديت، غناخذ الدنجال، غناخذ ال courgette، غناخذ الفلفله، غناخذ المطيشه، غناخذ البطاطا، البصله، السلاوي، الخيار، كلشي داكشي غادي ناخذو. غنجي نقدر شحال من حاجة ما غنخدمش بها، غادي نضيع فيها. شكون اللي ضيع؟ انا. يعني غتقدر تصبر معايا في 10 ايام الاخرى، تقدر ما تصبرش معايا. لهذا كندير جدول الاكل. غندير الكغاطا، غادي نجيب داكشي ديال الكغاطا، غندير طويجين، غنجيب خضيره ديال الطويجين، غندير كسكسو، غنجيب الخضرة ديال الكسكسو، غندير الرفيسه، غنجيب البصله وداكشي ديالها. المهم كندير جدول الاكل اللي غادي نستافد منه انايا. وانا سطرت لكم عليها انه ضروري منها، حيت 100 درهم كل 10 ايام كتجي شوية قاصحه. باش غتصرفي 100 درهم كل 10 ايام غتجيك شوية قاصحه، ولكن الا زعما غنقولوا ضغطتي على راسك غادي تنجميها. حيت البنات باش تجلسي وتصايبي جدول الاكل وتبقاي تحفي في دماغك هادشي اللي ياكلوا هاد 10 ايام ما خاصهمش ياكلوا 10 ايام الاخر، وكتنوعي ليهم، surtout عندنا الوليدات عشاقين من الليل، الحاجة اللي كلاوها اليوم ما يبغوش ياكلوها لك غدا. فهمتوني البنات؟ يعني كيبغيو التنويع. ال goûter كذلك وميتا نديروه في الدار. بعض المرات ديري goûter وعشاء، الفطور داكشي اللي كيبقى من ال goûter كليه في الفطور. والغدا انا بالنسبة ليا الغدا كندير شي حاجة خفيفة انا وبناتي، والعشاء اللي عندي ضروري ملي كيكون مول الدار ضروري طويجين، ضروري شي حاجة اللي زوينه. فهمتوا؟ حتى في الغدا كندير شي حاجة زوينة ولكن خفيفه، يقدروا بنات ياكلوا les pâtes، يقدروا ياكلوا غراتان، يقدروا، هما مدمنين على les pâtes، واخا ما كنبغيش نعطيها لهم بزاف ولكن اختي راه كتعجبهم. فهمتوني البنات؟ نقدر ندير لهم طويجين، بحال دابا درت طويجين في الغدا، انا عندي واحد جوج طواجن صغار، كندير طاجين ليا وطاجين الاخر كنصبو حتى هويا لراجلي. في الليل ملي كيجي هو كنحط له الطاجين، وحنايا كنديروا شي حاجة خفيفة للعشاء. هكا كتمي غاده. خاصك تسلكي راسك في 300 درهم هادي. علاش انا غادي نتزير دابا؟ حيت عندي الكرتونه ديال رمضان ضروري خاصني نصيبها باش في رمضان نترخف. عارفين ان رمضان راه فيه المصروف، وهاد 1400 درهم والله ما تكفاك في رمضان. الا ما كنتيش جامعه الكرتونه ديال رمضان راه ما تكفاكش، حيت 1400 درهم انا لا حطيت 600 درهم في الهري في رمضان ما غتكفانيش، هي خاصني اكثر باش نكونوا واضحين البنات. 600 درهم في الهري ما غاديش تكفاني، لان رمضان فيه المصروف، فيه المصروف. ايه كيجيب رزقه ربي، كينزل الرزق في داك الشهير، هو كينزل الرزق في الايام كاملة، ولكن كما كيقولوا ناس زمان رمضان راه كيجيب رزقه، فعلا كيجيب رزقه، ولكن راه ماشي انت غتكوني جالسة وداك الرزق غادي يجي كيطيح لك فوق راسك، لا، خاصنا حتى حنايا نسلكوا راسنا. هنا اختي الظرف ديال اللحوم درت فيه حتى هو 300 درهم، 300 درهم اللي درت فيه. هنا اما غنتقدى للشهر كامل، والخضره غادي نديرها زعما الخضرة على حسب الجدول الاكل، على حسب هاد اللحوم اللي عندي، ولا حتى هو غادي نتقداه كل 10 ايام. فهمتوني البنات؟ اما 300 درهم غنمشي نجيبها داكشي اللي قسم الله في الشهر وغنقسمو وغنديرو في الثلاجة، وملي يكون صايب جدول الاكل غنشوف داكشي اللي عندي هنا في الثلاجة ونخدم عليه. يا اما غادي نخليه حتى هو كل 10 ايام 100 درهم، بحال غنهز 100 درهم ديال اللحوم، 100 درهم ديال الخضر، 200 درهم كل 10 ايام غنجيب فيها داكشي اللي قسم الله. انا عطيتكم هاد التقسيم وانتم ديروا اللي يناسبكم. بالنسبة ليا انا كنقول انني غنتقدى تقضيه ديال الشهر، غنتقدى داكشي اللي قسم الله ديال الشهر. دابا وصلنا للكرتونه ديال رمضان اللي عليها هاد الفيلم كامل. كما قلت لكم البنات، كرتونة ديال رمضان كل شهر كنتقداو حاجة. الشي اللي شاط ليا الصرف هنايا في الكرتونه ديال الهري، بحال دابا هاد الكرتونه ديال الهري انا عندي هاد الشهر الزيت، غنقدر ناخذ الزيت ونحطها في الكرتونه ديال رمضان. فهمتوا البنات؟ المهم نتوما كتبداو تلعبوا على ظرف الهري والظرف ديال كرتونة رمضان. هاد 100 درهم هادي كتخليوها بوحديتها، كتقداو كل شهر حاجة. مرة جيبي الطون، مرة جيبي اتاي. دابا بحال انا اتاي نص كيلو غتكفاني في الشهر ديال رمضان، نص كيلو ديال اتاي، السكر، les pâtes. المهم ها نتوما باش الكرتونه ديال رمضان ها هي اللائحة ديالها، ها هي فين صيبتها. هما شفتوها البنات، راه غادي نبارطاجيها معكم ان شاء الله. ها هي صيبتها هنا، غنبارطاجي معكم داكشي ب les détails، غير غنمشيو حاجة بحاجة. هنا الكرتونه ديال رمضان درت لها 100 درهم، كل شهر غنتقداو داكشي اللي قسم الله. شتي الا جا رمضان ولقانا حيدنا المواد الاساسية كاملين، راه الحمد لله، الحمد لله والشكر لله، الله يخلف الله يقوي الخير. المهم ضروري خاصنا نكونوا ملي جا رمضان غنحيدوا علينا شي حويجات ضروري. والصراحة راه كتنفع والله البنات كتنفع. انا ما غاديش نجي وغنقول لكم والله حتى كتنفع، راه بزاف البنات اللي كيديروها وكتنفع. يعني باش غتحيدي عليك التقديه بشوية بشوية، ماشي بحال غتمشي تقداي كلشي في دقه، surtout اللي عندهم الميزانية محدودة. خديت هنايا 50 درهم ديال البوطه، حيت انا عندي بوطه وحده في الشهر. خديت 50 درهم ديال البوطه، والحصاله او الصندوقه ديال رمضان غندير فيها 50 درهم كل شهر. من طبيعة الحال الصرف اللي بقى ليا في الخضرة ولا في اللحوم ولا في شي حاجة راني غادي نلوحها في الصنيديقه، ولكن 50 درهم كل شهر هذه ضروري ومؤكد خاصني نحطها. باش هادشي اللي غادي نجمع في الصنيديقه غنشوف من هنا رمضان اشنو غندير به، واش غناخذ لحوم، واش غادي نشري اللحوم ديال الشهر ولا غنخلي كل نهار نهز منها وناخذ اللحوم، واش المهم غندير بها شي حاجة في رمضان. انا دايراها غير على رمضان. واش فهمتوني يا البنات؟ كنتمنى من سيدي ربي يطلح لنا البركة والتيسير في الامور ديالنا، ويا ربي يسر لنا، وكل وحده كتمنى شي حاجة الله يعطيها لها، وكل وحده في دويرتها الله يعطيها الصبر والقوه باش يلاه تكفي هذه المسيرة ديالها. لان الدور ديال ربة البيت والدور ديال الام والدور ديال ان السيدة كتشد المصروف وفيها كل شيء راه ما ساهلاش البنات. ولكن حنا كنساء كما كنقولوا قويات، ما عرفتش كيفاش كيقول لها واحد الكلمة كانوا كيقولوها زمان ونسيت عليها، ولكن الا عقلت عليها راه غنخليها لكم مكتوبة هنايا. يعني كنكونوا قادين بقدودنا كما كنقولوا. كنتمنى هاد la vidéo ينال الاعجاب ديالكم، تلقاو فيه شي حويجه ديال الافادة، ونتلاقاو فيديو جاية ان شاء الله. خليتكم على خير، بسلامه عليكم.